هوريكي صور اكلات وانت قولي لي الاكله دي من بلد ايه، تمام وعلى كل واحده هتجاوبيها صح هتاخدي 50 جنيه. تمام. اول واحده. دي مكرونه بالفراخ. مصر. لا. غلط. مغرب. لا انت ما عرفتيش اصلا اسم الاكله ايه؟ لا. امال قبل التصوير عماله تقولي لي انا شاطر. في الاكل اهو بس مش كده. طب ده ايه؟ ده سوشي. ايوه يبقى البلد ايه؟ الصين. ماشي اول 50 جنيه. كبسه. ماشي صح. البلد ايه؟ السعوديه. الله 100 جنيه. ده مندي ولا ده ايه؟ لا مش عارف. ماشي بيتزا. برافو. ايطاليا. 150 جنيه. دي صينيه بتنجان. بتنجان لا مش بتنجان لا. هي فيها بتنجان بس يعني ايه؟ مسقعه. مسقعه. مصر. للاسف. لا برضو مش عارف. كده كسبت كام؟ 150. يعني انا كان نفسي اكدب عليك بس مش هينفع اكدب عليك. كسبت 200 جنيه.